عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 912، وهي عن الهلاك الجزئي لصحابة الفتوحات بالطاعون اللي هو طاعون عمواس، وهو الذي حدث في نفس العام اللي هو سنة 18. يقول الطبري: وفيه أيضا كان طاعون عمواس، في هذه السنة كان طاعون عمواس بالشام، فمات فيه أبو عبيدة بن الجراح وهو أمير الناس، ومعاذ بن جبل، ويزيد بن أبي سفيان، والحارث بن هشام، وسعير بن عمر، وعتبة بن سعير، وعامر بن غيلان الثقفي. مات وأبوه حي، وتفانى الناس منه، يعني فني الناس يعني قتل. طبعا هو يذكر أعلام الناس اللي هم قادة الفتوحات الموجودين، لكن كان موجود بقى عشرات الألوف من الناس. يقول لك دخل سنة 18 وفيها كان عام الرمادة وطاعون عمواس فتفانى بها الناس، يعني الناس في السنة دي ماتوا جوعا وماتوا طاعونا. ثم دخل سنة 18 ففيها كان طاعون عمواس فتفانى الناس آه إلى آخره. يقول لك توفى فلان وفلان، يقول لك وأشراف الناس، يعني ذكر أسماء الناس اللي هم القادة. وقال مات في طاعون عمواس 25,000. قالوا كان ذلك الطاعون، يعني طاعون عمواس موتانا لم يرى مثله. موتانا يعني الناس ماتت فيه أو هلاك ما حدث قبل ذلك. كان طاعون عمواس موتانا لم يرى مثله، طمع له العدو في المسلمين وتخوفت له قلوب المسلمين، كثر موته وطال مكثه، مكث أشهرا حتى تكلم في ذلك الناس. يعني إذا ده بقى موضوع إيه؟ موضوع انتقام إلهي، يعني فيما كسبت أيديكم. يعني الشيء العجيب بقى لأنه انتقام إلهي أنه كان يصيب العرب فقط. يعني العرب كانوا أقلية وسط الأمم المفتوحة. الأمم المفتوحة بالملايين والعرب بعشرات الألوف. كان الوباء يجي للعرب بس ويأكلهم، والناس الغلابة اللي هم أهل البلاد المستضعفون لم يكن يقترب منهم الطاعون. طبعا هو المفروض ان الطاعون لما بيجي ياخد الكل، لكن ده ربنا سبحانه وتعالى بعث عذابا للعرب الفاتحين. يعني دي حقيقة مذهلة. آه أن هذا الطاعون كان انتقاما إلهيا بسبب أنه أصاب العرب فقط في الشام والعراق، ولم تصل عدواه للسكان البلاد المحتلة. نجا منه العجم أو الموالي بينما مات العرب، وحاول بعضهم الهرب منه فلاحقهم الطاعون وماتوا. الرواية بتقول أصاب بصرا من ذلك موت ذريع، فأمر رجل من بني تيم غلاما له أعجميا أن يحمل ابنا له صغيرا ليس له ولد غيره على حمار، ثم يسوق به إلى صفوان حتى ألحق. يعني قال لواد خدام من الأعجم من الموالي: خد ابني واركب بيه واطلع بيه من البلاد دي حتى لغايه لما حتى يلحق، لغايه لما يلحق. فخرج في آخر الليل ثم أتبعه وقد أشرف على صفوان ودان من ابنه وغلامه، فرفع الغلام عقيرته وقال يقول: لن يعجزوا الله على حمار وعلى ذي غرة مطار، فقد يصبح الموت أمام الساري. فسكت حتى إذا انتهى أنفسهم هم. فالراجل قال له: ويحك ما قلت؟ قال: ما أدري، يعني أنا قلت الكلام ده مش عارف، يعني إن يعني أنتوا لن تعجزوا الله ولو ركبت حمار أو على كذا. قال: ارجع. فرجع ابني وعلم أنه قد أسمع آية أو أريها، وعزم رجل على الخروج إلى أرض الطاعون، فتردد بعدما طعن بعد مجال الطاعون، فإذا غلام له أعجمي يحدو به يقول: يا أيها المشعر هما لا تهم، إنك إن تكتب لك الحمى تحم. يعني كان الوباء يلحق بالعرب فقط، يطفشوا منه يوصل لهم. والناس اللي هم الأغلبية اللي هم أهل البلاد المفتوحة لم يكن يؤذيهم هذا الطاعون. إذا ده انتقام من ربنا للعرب الظلمة، الصحابة الظلمة الفاتحين. يقول: وخرج الحارث بن هشام في 70 من أهل بيته فلم يرجع منهم إلا 4. أهلا وسهلا بكم محبتي، لكن لابد أن نتذكر قول سبحانه وتعالى: ومن قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
ولابد أن نتذكر فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا القليل ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ونتذكر قوله سبحانه وتعالى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. نقول هذا وعظا. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العزة القرآنية في قناة عهد القرآن وفي موقع عهد القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك وعليكم السلام.